السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الكهف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. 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 फिर से पढ़े. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. फिर से पढ़े. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. ज़बानी पढ़े. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. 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 ज़बानी पढ़े. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. إن يقولون إلا كذبا. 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 إن يقولون إلا
फिर से पढ़े। يقولون إلا كذبا يقولون إلا كذبا يقولون إلا كذبا फिर से पढ़े। ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ما لهم به من علم ولا لآبائهم ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا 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 फिर से पढ़े। فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا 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 एक मरतबा और فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث
एक मरतबा और فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا ज़बानी पढ़ें। فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا एक मरतबा और فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا ज़बानी पढ़ें। الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا एक मरतबा और ويبشر
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.